السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في فيديو جديد ان شاء الله. هذا الفيديو غادي نخدم معكم تدي ديال البيوفيزيك السيري نيميرو الاولى نتاع 2020 و 2021. نبداو بسم الله. ليكزercice الاول قال لك calculer l'osmolarité d'une solution de KCl qui contient 25 grammes de KCl par litre. اول حاجه نديرو un petit rappel على les concentrations. la concentration massique كنرمزو لها ب cm هي كتساوي m sur v والunité ديالها هي غرام sur litre. la concentration molaire كنرمزو لها ب c C est égal à N sur V. L'unité ديالها هي المول sur litre. L'osmolarité est égale à la concentration molaire C fois le nombre de particules. Le nombre de particules نوريكم كي ديروا تلقاوهم fois le coefficient de dissociation. L'unité ديالها هي l'osmol sur litre وكاين la concentration équivalente اللي كتساوي C la concentration molaire fois le nombre de charges. Le nombre de charges ماشي هو le nombre de particules كيختلفوا. la force ionique كنرمزو لها ب I est égale à 1/2 la somme de concentration molaire fois la charge au carré. كاين اللي كيدير لا فورس ايونيك تيغالا الغاسين ديال هذه، ولكن ديجا الاستاذ كان قالنا بلي هذيك الغاسين نحيدوها راها غلطه، يعني هذه هي لا فورميل ديال لا فورس ايونيك. نمشيو نخدمو l'exercice كيقول لك calculer l'osmolarité d'une solution de KCl qui contient 25 solution de KCl qui contient 25 grammes de KCl ou par litre فواحد لتر. قال لك احنا قالنا نحسبوا l'osmolarité. On sait que l'osmolarité est égale à la concentration molaire fois le nombre de particules fois le coefficient de dissociation. Le nombre de particules KCl كنديروا la réaction de dissociation. KCl عطاتنا K plus Cl-. K plus فاش نديرو لها dissociation تعطينا K plus Cl-. يعني le nombre de particules نلقاوه فاش نديرو la dissociation داك particle اللي عطاونا خصنا نحسبوا شحال من particle عطانا في التالي. بحال هنا عطانا جوج، عطانا K plus Cl-. عطانا هاد البارتيكول وهاد البارتيكول، يعني deux particules عطانا. لو كوفيسيون دو بارطاج اغلبيه كيعطيوه لنا بحال هنايا، وكاين في حاله وحده ما كيعطيوهناش فاش كيقولنا لا ديسوسياسيون اي توتال. فاش كيقولنا لا ديسوسياسيون اي توتال كيكون لو كوفيسيون دو ديسوسياسيون كيساوي واحد، واخا ما نقولوها لناش لحقاش راهم ديجا قالوا لنا لا ديسوسياسيون اي توتال. دركي خصنا باقي لنا لقينا لو كوفيسيون عطاوه لنا ولقينا لو نومبر دو بارتيكول وخصنا دركي لا كونسونطراسيون مولير. لا كونسونطراسيون مولير on sait que la concentration molaire est égale à 1 sur B. La concentration molaire est égale à 1 sur V. ما عطيناش هنايا N، عطينا لا ماس وعطينا لو فوليوم، وعطينا واحد الحاجه اخرى، عطينا لا ماس مولير. لا ماس مولير لحقاش عندنا غرام باغ المول، يعني غادي نعرفوها بلي لا ماس مولير ديال ك عطينا 39 ولا ماس مولير ديال سي ال عطينا 35.5. وحنا عندنا واحد القاعده باش نلقاو ان تساوي ام سور ام، يعني سي كتساوي ام نعوضو هادي سور ام فوا في. هنا بهاد القاعده غادي نلقاو لا كونسونطراسيون مولير تيغالا عطينا لا ماس 25 غرام 29، لا ماس مولير ديالهم بزوج لحقاش عندنا كاس يعني نديرو 39 زائد 35.5. 39 زائد 35.5
35.5 35.5 هذه لا ماس مولير نتاع KCl في لو فوليوم عطينا 1 لتر فوا 1 لتر. هنايا غادي نلقاو لا كونسونطراسيون 0,1 مول سور لتر. هاي ديجا حسبتها. ها لقينا كونسونطراسيون، لقينا لو نومبر دو بارتيكول و لو كوفيسيون لو كوفيسيون دو ديسوسياسيون ديجا عطيانه هنا، يعني غادي نطبقو نديرو لابليكاسيون نيميريك. دونك l'osmolarité est égale à 0,335 fois 2 le nombre de particules fois 0,93 0,93. Donc l'osmolarité est égale à déjà حسبتها 0, osmol. L'unité ديال l'osmolarité احنا قلناها déjà l'osmol par litre. osmol par litre. نقدو نحولوها على الميل اوسمول لا بغينا، ماشي ضروري، ولكن احسن نخليوها بالاوسمول لحقاش اليونيتي ديالها هي الاوسمول ماشي ميلي اوسمول، ونقدو نديروهم بزوج ميلي اوسمول باغ لتر. هاي في الاول ها هو ليكزارسيس الاول. في الاول قال اون كالكول اوسمولاريتي، اون سي درنا القاعده ديال l'osmolarité la concentration fois le nombre de particules fois le coefficient de dissociation. درنا la réaction de dissociation باش اننا نلقاو le nombre de particules ودرنا وحسبنا la concentration c'est que on sait que la concentration est égale à le nombre de moles sur V. ما عندناش le nombre de moles، احنا ديجا عارفين واحد القاعده le nombre de moles est égal à la masse sur la masse molaire. عطاتنا هاد القاعده حتى هي نقدروا نخدموا بها ديريكت بلا ما عاد نبقاو نكتبوا سي تيغال ام سور ام فوا في، وعوضنا خرجتنا لا كونسونطراسيون مولير. لو كوفيسيون دو بارتاج عطيناه هنا من قبل وصافي نديرو في التالي نديرو لابليكاسيون نيميريك. L'exercice 2 قال لك on veut préparer 3 litres d'un liquide physiologique pour effectuer une expérience chez l'animal. 3 litres d'un liquide. قال لك pour cela chaque solité est pesée et dessous dans 3 litres d'eau distillée selon le tableau ci-dessous. هذا le tableau اللي عطينا هنا. Les masses molaires de chaque solité sont rapportées dans le même tableau. هما les masses. أولا قال لك calculer l'osmolarité totale du liquide. Pour simplifier, on considère que la dissociation est totale. Là, la dissociation est totale, c'est-à-dire le coefficient de dissociation est égal à 1. قالوا لنا نحسبوا l'osmolarité totale نتاع كاملين هادو، يعني غادي نحسبوا l'osmolarité تاع كل واحد في التالي نجمعوهم. باش نحسبوا l'osmolarité ديال كل واحد غادي نحتاجوا لو نومبر دو بارتيكول. باش نلقاو لو نومبر دو بارتيكول خصنا ضروري اننا نعرفوا الرياكسيون دو ديسوسياسيون تاع كل وحده فيهم. هادشي خصنا نكونوا عارفينهم ضروري. هادو هما اغلبيهم اللي كيطيحوا ان نديرو هنايا لي رياكسيون دو ديسوسياسيون تاع كل وحده عاد نبداو نخدمو. NaCl كتعطينا Na+ بلس Cl-. KCl بحالها K+، ها هما هنايا NaCl تعطينا Na+ بلس Cl-. KCl تعطينا K+ بلس Cl- بحال هادي بحالها. CaCl2 تعطينا Ca2+ بلس 2Cl-. MgSO4 تعطينا Mg2+ بلس CO4 de moins. KH2PO4 تعطينا K+ بلس H+ بلس HPO4 de moins.
Na HCO3 تعطينا A plus HCO3 moins لو جلوكوز كيعطينا اي لو جلوكوز. فوق ما كيكون عندنا شي حاجه بحال هكا كتعطينا كاين جلوكوز كاين بزاف اغلبيه كيتحط هذا وكيتحط واحد اخر ما عقلتش السميه ديالو. المهم هذا لقاوه في 81. درك لقينا لا رياكسيون دو ديسوسياسيون غنحسبوا لوسمولاريتي ديال كل وحده فيهم. اون سي كو لوسمولاريتي تساوي لا كونسونطراسيون مولير فوا لو نومبر دو بارتيكول fois le coefficient de dissociation. نحسبوا la concentration ديال الاولى نتاع NaCl. نحسبوا لا كونسونطراسيون ديال وحده ديال غادي نحسبوا لا كونسونطراسيون كلش ديال NaCl وشي الاخر كنطبقوا بنفس الطريقه باش ما نبقاوش هادي نعاودوا نفس الحاجه غادي نطولوا الفيديو. NaCl نحسبوا الاول لو نومبر نحسبوا لا كونسونطراسيون مولير C on sait que C est égal à N sur V. N ما عطيناش نفس الشيء غادي نديرو M sur لحقاش عطينا لا ماس وعطينا لا ماس مولير M sur V تيغال لا ماس تاعها 20.7 sur لا ماس مولير فوا 3 لحقاش لو فوليوم قالك لا دون 3 لتر ديسو دون 3 لتر هذيك هي 3. دونك عطاتنا 0.118 مول sur litre. دونك دركي خصنا نحسبوا لو نومبر دو بارتيكول. لو نومبر دو بارتيكول نلقاوه بلا رياكسيون دو ديسوسياسيون. NaCl تعطينا Na plus Cl moins. شحال من بارتيكول كاين هاد البارتيكول وكاين هاد البارتيكول دونك دو بارتيكول. Donc deux particules. Le coefficient de dissociation est égal à 1 car la dissociation est totale. Donc l'osmolarité مازال ما حسبنا l'osmolarité totale. l'osmolarité totale قلنا نجمعوا l'osmolarité ديالهم كاملين. خصنا نحسبوا وحده بوحده باش نخدموا l'osmolarité ديالهم كاملين. l'osmolarité نتاع NaCl تعطينا 0.118 fois 2 particules fois جوج fois 1. عطاتنا 0.236 osmol sur litre تيغال 236 ملي osmol par litre. حسبنا تاع NaCl صافي نفس الشيء هذا نطبقوه عليهم كاملين لحقاش عطينا نفس لا ماس مولير كلشي. ها هي قالك فاش CM M sur V ou c'est la concentration واحد un petit rappel. La concentration massique est égale à M sur V ou la concentration molaire est égale à N sur V ou l'osmolarité est égale à C fois N nombre de particules fois le coefficient de dissociation. عندنا le volume est égal à 3 litres. La dissociation est totale, c'est-à-dire le coefficient de dissociation est égal à 1. السؤال الاول قالك on calcule l'osmolarité. حسبنا la concentration molaire ديال NaCl. حسبنا لو نومبر دو بارتيكول وطبقنا قاعده نتاع l'osmolarité. صافي ها واش خرج لنا. هادو ديجا عطينهم لنا لا ماس ولا ماس مولير. لو نومبر دو بارتيكول ديال كل وحده نوريكم كي ديروا النومبر دو بارتيكول ديال كل وحده. NaCl
قلنا باش نلقاو لو نومبر دو بارتيكول خصنا يكون عندنا la réaction de dissociation بحال NaCl تعطينا deux particules KCl deux particules CaC هنايا حنا اللي خاصكم تحضروا راسكم هنايا كاين 3 particules ماشي اي دو لحقاش عندنا Ca2+ وعندنا جوج من Cl- زوج ماشي وحده يعني 3 particules هنا 2 particules هنا 3 particules هنايا 2 particules هنا particule وحده هذا هو لو نومبر دو particules nombre de particules هذه من بعد هذه نخدموا بها لا كونسونطراسيون ماسيك لا كونسونطراسيون مولير حسبنا تاع NaCl غتخرج لي بارتيكول الاخرين غادي يكون بنفس الطريقه نحسبوا ام سور لا ماس مولير على في هنايا راه عطاوكم لا ماس مولير ماشي كيف التمرين الاول عطاوكم كاب بوحدها عطاوكم كاب بوحدها والسائل بوحدها لا هنا جمعوهم لكم ديريكت ولوسمولاريتي حسبنا هنايا لوسمولاريتي ديال NaCl خرجت 238 كيف 236 0.238 هنايا راه عطاوكم لا ماس مولير ماشي كيف التمرين الاول عطاوكم كاب بوحدها والسائل بوحدها لا هنا جمعوهم لكم ديريكت ولوسمولاريتي حسبنا هنايا لوسمولاريتي ديال NaCl خرجت 238 كيف 236 0.238 اوسمول باغ لتر نحسبوا بنفس الطريقه نتاع لي بارتيكول كاملين وصافي نحسبوا لوسمولاريتي توتال وصافي نحسبوا لوسمولاريتي توتال غادي تكون المجموع نتاع لوسمولاريتي كامل هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا زائد هذا ديجا حسبناها المهم لوسمولاريتي توتال غتكون لوسمولاريتي توتال نحسبوا التوتال كامله نتاع الاخر كامل نجمعوهم كاملين صافي هذا هو السؤال الاول السؤال قال لك في نفس السؤال قال لك quel est l'intérêt de l'osmolarité pour un organisme vivant l'intérêt de l'osmolarité pour un organisme vivant l'osmolarité كتكونترولي المهم كتكونترولي لو موفمون ديالو ما بين لي كومبارتيمون ليكيديان دو لورغانيزم هاي l'osmolarité contrôle le mouvement d'eau entre les différents compartiments liquidiens de l'organisme